كيبانوا بحال برات ديال الحديد العاديين، ولكن شنو هو هاد الخضوريه؟ هادو برات مغطيين ب l'époxy باش يقاوموا التآكل، خصوصا في الاشغال اللي كيتعرضوا للملحه ولا ال déverglaçage ولا المياه البحر. l'époxy كيتطبق بطريقة ديال الرش وكيعطينا واحد الطبقة عازله ما بين 0.2 حتى 0.3 ملم. هاد الطبقة كتحبس علينا الاكسجين، الرطوبه، ايونات الكلوريد باش ما يوصلش للحديد وما يبداش الصدى. ولكن خاصك دير في بالك ان هاد الطلاء حساس، غير خدشه وحده وممكن الصدى يبدا. من تما كتجي اهمية ديال واحد النقل محترم، واحد stockage زوين، وواحد ال coulage اللي كنحترموا فيه l'enrobage. هاد البرات كيتستعملوا في القناطر، في les parkings، في الاشغال البحريه، وكيوفر واحد العمر اطول في المواضيع اللي كيكونوا حساسة. تبقى ما كتبانش بالعين ولكن تقدر تبدل كل شيء. واش عمركم خدمتوا بهاد البرات ديال l'époxy؟